باميه. دي باميه دي؟ باميه دي ها؟ ارنبيط ده؟ بس خلاص هتطلع بيزي. ده ارنبيط ده. يعني كان في واحده طرحه. كان في واحده صغيره كده. واللي هناك دي الكمثرى الرفيعه اللي في النص، والاولاني ده برتقال. ده برتقال ده ها؟ اللهم صل على النبي. ده زرعه امتى ده؟ السنه اللي فاتت. اللي هي المزاره بقى بيضه دي اللي هي الكمثرى؟ مزاره بيضه دي ولا اللي رامي على السور؟ اللي رامي على السور ولا اللي واقفه مزاره؟ على السور ياسمين. ياسمين اللي رامي على السور دي ها؟ الصلاة على النبي يا ياسميناتك يا هولندا. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. يعني هي دي الكمثرى؟ اتفرج يا عم، ادي الكمثرى يابا. اتفرج بسم الله ما شاء الله. ابن بيتك بقى. ابن بيتك اهو. ده ايه ده يا عم الحاج؟ ده برتقال. برتقان يابا. برتقان. ياسمين. ياسمين. ياسمين خيال. ياسمين يا عيني. وادي موز اهو. موز. ارنبيط اهي. ارنبيط. وده ريحان اللي في الارض ده صح؟ احمدك يا رب. ده نعناع. طماطم دي صح؟ دي طماطم. الخوخ اللي انا لسه واكل منه دلوقتي. وفي الخوخ الناي اللي اكلت منه ده. بس الطماطم دي خضرا ليه يا معلم؟ والزيتون خضرا. وده زيتون ده صح؟ جايب زيتون هنا. شجر الزيتون. ايه؟ ده زيتون يعني؟ ربنا يطرح فيه البركه عشان نيجي ناخد منه. العنبايه دي عند خالد. وده نعناع ده؟ نعناع بلدي. ده نعناع بلدي ده صح؟ دي تقاوي ارنبيط. اللهم صل على النبي. ودي تقاوي ارنبيط. وده ايه؟ وده ايه ده؟ ده باباز. باباز؟ عارفه ابو باباز ده. انا ما بابازتش قبل كده. باباز الباباز. التفاحه اللي هي اللي فيها ورد ابيض. فين دي؟ ده التفاحه دي؟ اوعى عشان ما نشوف التفاح. هي ديت؟ دي تفاح دي. مفيش تفاحية طيب ولا حاجة؟ الزيارة الجاية. فين بقى النعناع السعودي؟ النعناع السعودي ده نعناع سعودي ده حطيناه على الشاي ملوش حل. ملوش حل. شقلب سيبك بقى من البلد. ودي الطماطم اللي هناك دي؟ الطماطم دي كلها. كل دي طماطم ما شاء الله. بص الكرات بقى. كرات. ده كرات ده. خط في طعمية صح؟ وشجرة ايه دي؟ دي شبت. ده شبت ده صح؟ بس كبرت طلعت ده شبت ده. ودي ده زيتون ده؟ ده زيتون. ده زيتون وده حلف بر. ايه الحلف بر؟ مفيد لامراض الكلى. حلف بر. وده بقدونس ده صح؟ وده بقدونس. بقدونس ودي اسمه زعتر. ده زعتر. للشوربه. زعتر معروف. زعتر ريحة الزعتر. ده ناخد حتة يا معلم. ناخد حتة خطير. الزعتر جميل ريحته رهيبة. ده صبار بقى ايه؟ للشعر. بقدونس اهو. وده فول فراتي. ده فول فراتي. فين التوم يا باشا؟ ده عندك جنينة محترمة يا باشا اهو. ده نخل ده صح؟ ده نخل ده. ودوت ايه مانجا دي ولا ايه دي؟ الشجرة دي؟ لا دي جوافة. دي جوافة دي صح؟ دي جوافة. فين الثوم؟ ده بصل؟ ده البصل ده ثوم. وده ثوم ده. بص دي كده برقوق. فين بقى؟ انا ما صورتش البرقوق اللي طالع هناك اللي كان منه اسامة ده. الحمرا دي برقوق. الحمرا دي برقوق صح؟ برقوق احمر. تعالى في تين برشومي. وايه ده؟ ارنبيط ده؟ ارنبيط بس تطلع ورد. بص دي رمان دي. ده رمان ده ها؟ بص ده طماطم شيري. طماطم شيري. شيري ها؟ بس ليه خضرا؟ في الهايبر ما لسه بتحمر. في الهايبر الكيلو بتاعها ب7 جنيه دي. يا راجل. ده خدت قد ايه بقى قبل ما تطلع كده؟ يعني بتاع شهرين. يعني دي زريحة انت من شهرين؟ زريحة من شهرين؟ وتطلع بعد شهرين؟ ما شاء الله. الارض هنا حلوة. شجرة ايه دي بقى؟ دي نب.
ده نبق ده ها؟ تمام. بص تين برشومي. صور من قريب. هي كانت طالعه تنايه. وده ارنبيطه اهو، كان في ارنبيطه هنا طالعه. لا كانت اكبر من دي. واللي بعديها فيها. لا كان في واحده كبيره كنت شايفها انا واسامه الوقت. بس دي فيها تنايه بس مش عارف قاعده ولا ده تين برشومي ده صح؟ موجوده من هنا. شفتها؟ تين برشوم اهو. تين برشومي. في الناحيه الثانيه تبين التنايه. ده ارنبيط اهو. تين برشوم اهو. تنايه طرحه. ده قعدت قد ايه يا باشا عشان تطلع التنايه دي؟ بقى قد ايه الشجره دي؟ كانت طرحه. يعني انت اقصى حاجه للجنيه دي انت تزرعها امتى؟ سنه وطلعت طرحت ما شاء الله. ده عطر ده. ده تهزه كده طلع عطر جميل. وده برضك تهزه. وفول كتير اهو، فول حراتي ده صح؟